يعني هي يعني مسألة مهمة جدا طبعا. يعني احنا لازم نحكي الصحيح دائما. يعني من احبط مشروع تهجير ابناء قطاع غزة الى مصر الى سيناء واقامة مدينة مخيمات لهم، مدينة خيام لهم في اللي هي فوق مستوطنة ياميت اللي تفككت بمقتضى اتفاق كامب ديفيد، هذا اللي احبطها هو الجيش المصري. الجيش المصري هو اللي احبط هاي المؤامره، مؤامره التهجير. وكان بلينكن حصل على دعم خليجي لبناء مستوطنه او لبناء مدينه خيام في سيناء، حصل على دعم منهم وتمويل كامل، لكن الجيش المصري قال لا كبيره. وسمعنا كمان الرئيس السيسي بيقول طب يا اخي بدك تجيبهم على صحراء سيناء واخذهم على صحراء النقب. يعني طب ليش ما تاخذهم على النقب؟ ليش تجيبهم على سيناء؟ وهذا صحيح. يعني اذا النقب ارضنا، لو راحوا هذا النقب جزء من فلسطين.